بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. هاد الحصة هادي غتكون آخر حصة بالنسبة للديناميك في الميكانيك دو بوان ماتيريال. اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. في هاد الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نحددوا البوزيسيون دو ايكيليبر وكيفاش غادي نقولوا انه كاين عندنا واحد البوزيسيون دو ايكيليبر انستابل اي واحد البوزيسيون دو ايكيليبر ستابل. سي تري بيان، هذا هو الهدف من هاد الكور هذا. مزيان. الوغ بالنسبه للناس اللي مشاركين معنا في العرض، الوغ غادي نخدموا بدو تكنيك. لا تكنيك الاولى هي هذه اللي غادي نديرو في الكور، وغادي نخدموا لي زيكس لي بروبليم اكسيتيرا بالنسبه لهاد الحاله. يعني باستخدام الانرجي بوتونسييل غادي نقدر انني نجبد البوزيسيون دو ايكيليبر ستابل اي انستابل. مزيان. وكاينه تكنيك اخرى يعني كنجبدهم باستخدام الايكواسيون ديفيرونسيال، وهاد الحاله ما نديروهاش دابا، غادي نديروها في لي زيكزيرسيس. مزيان. غندير واحد دو اكزيرسيس 3 اكزيرسيس كيتكلموا على هاد الحاله هادي، كيفاش غادي نجبد البوزيسيون دو ايكيليبر بالنسبه ستابل و انستابل. بالنسبه للناس اللي ما شاركينش معنا في العرض يقدروا يشاركوا. راه بالنسبه للناس ديال الاس 1 والاس 2 ما عندهمش مشكل، يقدروا يشاركوا في اي وقيته. يعني واخا يبقى لهم ليكزام 15 يوم، شهر، سيمانه اكسيتيرا، يقدروا يدخلوا. علاش؟ لان حنا خدامين في واحد السيستيم ديال كل موديل بالموقع ديالو، وكل موديل كيكون عنده لي شابيتر. يعني انت الا جيتي معطل غتلقى داكشي مرتب. الشابيتر الاولى كتدخلها كتلقى لي زيكزيرسيس لي زيكزام، كتلقى البي دي اف، كتلقى الدوار اكسيتيرا، كتلقى كلشي. دونك لي زيكزيرسيس ولي زيكزام مصحوحين بالفيديو عادي كيما كنشرحو دابا، وكتلقى الشابيتر 2 شابيتر 3 اكسيتيرا، كتلقى كلشي محطوط. اما بالنسبه للناس ديال اس 3 و اس 5 لا، هما كنخدموا بلي جروب. يعني خاصو يكمل الجروب عاد نقدروا نبداو معاهم من جديد. دونك هذا السيستم كيتختلف، ولكن كيكون فرق ما بين يعني صحاب الاس 1 والاس 2 كيكون واحد الثمن جد رمزي بزاف. اما الاس 3 لا ما كيكونش رمزي. الو خليونا نكملوا الكور ديالنا بالنسبه للميكانيك دو بون ماتيريال. اول حاجه غنهضروا بالنسبه لواحد لا فورس، يعني غادي نطبقوا بحال اكزومبل واحد ليكزارسيس بسيط باش اننا نديمونطريو واحد الحاجه. ثم عاد غادي نشوفوا اون جينيرال، حيت نهضروا اون جينيرال دابا غادي نهضروا على اش، على نابض يعني ان غوسور. مزيان. نقراو لي دوني اللي عندنا. considérons un point matériel M de masse M se déplacer sans fortement uniquement sur un axe horizontal OX. C'est très bien. قال لك عندنا واحد لو بوين ماتيريال ام دو ماس ام، هي هادي كديبلاصانا سون فورتومون بدون احتكاك. وكان قلنا فورتومون دونك كنعرفوا ان لا فورس فورتومون يعني لا فورس لي فورتومون يعني باحتكاك. هذوك لي فورس انهم نون كونسيرفاتيف ماشي كونسيرفاتيف. سي تري بيان. دونك حيدنا بعدا لي فورس سون فورتومون يعني بدون احتكاك. سي تري بيان. uniquement selon un axe horizontal او اكس، يعني انك تحرك ناير في هذا اللاكس هذا لي هوريزونتال alors x. C'est très bien. Alors, nous commençons. Est attaché à un ressort de constante de raideur K. Raideur K. Alors, on doit la constante de raideur K. Si simple. Alors, supposons que la ressort est à l'équilibre lorsque x égale 0. يعني هي في اللحظة ديال هادي ما كتحركناش إكيليبر، يعني هنا عندنا 0. دونك حنايا هذا ما حركناش، ما طبقنا عليه حتى فورس حتى الآن. يعني أنه لا سون دو فورس ديالو إيكال 0. يعني إلا جينا نشوفو لي فورس اللي مطبقين على هذا هما جوج، يعني بي و ار. ها هو ها هي ار كتكون هكا ديال السطح و بي ديال لو بوا. مزيان. اف ما كايناش حيت هذا مازال ما جبدناه ولا ضغطناه باش انه تولي عندنا واحد الفورس اف. يعني في الديبار كيكون عندنا اشنو قالنا بعدا في لا ديبار، قال لك انه سون فورتومون بدون احتكاك. هادو هما المعطيات اللي عطانا اي ار بلس بي
ايكال زيرو في الحاله البدئيه مازال ما طبقنا والو. سي تري بيان مزيان. الوغ من بعد غادي نطبقوا واحد لا فورس، يعني غادي تكون عندنا هذه هي هنايا هاد لو بوين هي زيرو، دونك هذه هي زيرو اكزومبل. مزيان، يعني غادي نحركو ال هنايا ال اكس ماكس. مزيان صافي، يعني غادي نجبدو هكا ال اكس ماكس. اشنو غادي دير هاد لا اوسور غادي يجبدو عنده، يعني غادي تطبق عليه واحد القوه اف ويجبدو عنده، يجبدو لجهتنا كجهه او. سي تري بيان. الوغ دابا غنحاولوا نستنتجوا لو ايكواسيون ديفيرونسييل الوغ ديال هاد الوسط. الوغ الايكواسيون ديفيرونسييل اول حاجه خاصنا بعدا لا فورس دو رابيل دو روسور. لا فورس دو رابيل دو روسور هي اف، كنعرفوها راه شفناها في لي فورس في الكور، هي موان كا عامل على ال موان ال زيرو. مزيان، في او اكس لان حنا خدامين او اكس. شكون هي ال زيرو؟ هي هاد المسافه هادي، هادي هي ال زيرو. سي تري بيان، يعني حيت نقولوا ال زيرو هي المسافه ديال الغسور في الاول، يعني ما وقع له والو، مازال ما جبدناه ما والو. مزيان، حيت كنقولوا ال دونك هادي ال، هادي هي ال كامله. سي تري بيان، هادي هي ال، بينما هادي هي ال زيرو، هي ال زيرو. سي تري بيان، ال وهي ديك حيت جبدناه، دونك حتى لهنايا حتى الاكس ماكس، دونك هذه هي المسافه ال. سي تري بيان، في او اكس كار لا كونستونت ديالنا. مزيان، الوغ شنو كتساوي لنا هذا؟ الا درنا ال ناقص ال زيرو شنو غتعطينا؟ غتعطينا هاد المسافه هادي من صفر لاكس ماكس، دونك هادي نسميوها اكس. صافي، مزيان، لانه هذا راه موبيل متحرك، يعني هاد اكس راه فاريابل، يعني الا طلقناه تقدر تجي هنايا، جينا تنزل لتحت، دونك يعني هاد اكس راه فاريابل. دونك هاد ال موان ال زيرو راه متغيره، يعني تعطينا موان كا في اكس او اكس. سي تري بيان. الوغ عندنا ال زيرو هي لا لونغور دو روسور ا ايكيليبر، في الحاله ديال ليكيليبر هذه هي ال زيرو. مزيان، الوغ دابا تبع معايا، غادي نحاول انني نجبد الانرجي بوتونسييل والانرجي سينيتيك باش نقدر نجبد الانرجي ميكانيك، باش نقدر نجبد الايكواسيون ديفيرونسييل باستخدام لا ديريفي ديال الانرجي ميكانيك. مزيان، الوغ تبع معايا. الوغ هنايا عندنا اول حاجه نقدروا نجبدوا الانرجي بوتونسييل. باش نجبدوا الانرجي بوتونسييل عندنا ان لو طرافاي ديال اف شنو كيساوي؟ داكشي د الكور كيساوي لنا اف لا فورس اف دي دو ال. مزيان، شكون هي دي دو ال؟ هي ديك الحركه اللي تحركات، حنا خدامين في اللاكس اكس، يعني ديك اكس ديك شويه، يعني دي دو اكس، يعني دي دو اكس في هذا ليكزومبل هي دي دو اكس. سي تري بيان. الوغ هاد دي دو اكس، دي دو اكس فاش كاينه؟ راه هادي حنا كنقولوا بحال قلتي دي دو ال، هكا دي دو ال وكنديروا متجهه، يعني دي دو اكس متجهه، ولكن حنا دي دو اكس راه عندنا لاكس فين كيمشي هو او اكس. حنا نقولوا لا فيكتور انيتير ديال هذا افترضوا انه او اكس اللي افترضناه في الاول، يعني الا بغينا نحدوا لا فيكتور هي دي دو اكس في او اكس. سي بيان. الوغ ركز معايا مزيان، اشنو كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا ان لو طرافاي ديال لا فورس اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا موان لو انرجي بوتونسييل. علاش؟ لان لي فورس اللي مطبقه على هذه فانها فورس كونسيرفاتيف. مزيان، علاش؟ لان عندنا ار او بي الجمع ديالهم كيساوي لنا زيرو، عندنا سون فورتومون اش بقات لنا؟ هاد لا فورس اف، وهاد لا فورس اف كنعرفوا انها كونسيرفاتيف، يعني الا حسبنا لو شون ديال هذا دونك راك خدامين غير في لاكس واحد، غير بحال قلتي واحد شومان واحد، دونك يعني انها كونسيرفاتيف. مزيان، بما ان اف كونسيرفاتيف دونك كتكتب لنا على هذا الشكل. الوغ ركز معايا مزيان، دونك هنايا عندنا اف، شكون هي اف؟ هي موان كا في اكس، دونك انا روبلاسي هنا اف باش موان كا في اكس في او اكس، ها هي اف. مزيان، فوا اش فوا دي دو اكس فوا اش فوا او اكس، اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي ديال انرجي بوتونسييل. مزيان، او اكس مع او اكس كنعرفوا ان او اكس فوا او اكس عطاتينا ان. مزيان، يعني هادي مشات مع هادي عطاتنا ان، دونك لا ديغنيير شنو يبقى لنا؟ ناقص كا
في x في دي دو x كيساوي لنا دي دو انرجي بوتونسيال. الوغ انايا عندي هنا فاريابل واحد دونك كونستونت يعني اكس فاريابل، دونك هادي بحال قلتي غندير لها لانتيغرال سي سامبل بحال قلتي لانتيغرال ولا ندخلو دي. الا دخلت دي هنايا يعني الاشتقاق ديال اش ديال ناقص ك. شكون هو لانتيغرال ديال هذا البريميتيف ديال اكس؟ هي اكس او كاري على جوج، هي اكس او كاري على جوج. دونك هادي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا موان دي دو انرجي بوتونسيال. ما نساوش هاد الموان ها هي هنايا مزيان. الوغ الا بغينا نطير على هاد الموان، دونك هاد الموان راه نقدروا نطيروا عليه هنا ونطيروا عليه هنايا. دونك شنو عندنا؟ عندنا ان الانرجي بوتونسيال، انرجي بوتونسيال ما هي الا واحد على جوج في كا في اكس او كاري. دونك حنا جبدنا الانرجي بوتونسيال سي تري بيان. دونك لقينا الانرجي بوتونسيال شنو كتساوي واحد على جوج في كا في اكس او كاري سي تري بيان. انرجي سينيتيك بسيطه بزاف. انرجي سينيتيك يعني شي حاجه اللي بسيطه. انرجي سينيتيك كنعرفوا ان الانرجي سينيتيك ما هي الا واحد على جوج في ام في لا فيتاس او كاري. مزيان. حنايا شنو عندنا؟ شكون هي لا فيتاس؟ هي الاشتياق ديال او ام. شكون هي او ام؟ هي المسافه اكس، يعني الاشتياق ديال اكس هي اكس بريم. دونك يعني لا فيتاس، لا فيتاس في ما هي الا اكس بريم في او اكس. صافي مزيان. الوغ الا جينا درنا في او كاري يعني هادي درنا لها او كاري يعني نضربوها فاش في اكس بريم في او اكس في نفسها نضربوها جوج مرات. دونك اكس في او اكس يعني غادي يمشي يعطينا واحد، بينما اكس بريم في اكس بريم تعطينا اكس بريم او كاري سي تري بيان. دونك هادي شنو تساوي لنا؟ واحد على جوج ام في اكس بريم او كاري سي بيان. الوغ هنايا غادي نستنتجو الانرجي ميكانيك. دونك هنايا الانرجي سينيتيك ما هي الا واحد على جوج ام في اكس بريم او كاري. مزيان. وحنا كنعرفوا الانرجي سينيتيك خاصها تكون بوزيتيف موجبه باش تكون الحركه ممكنه، خاص تكون الانرجي سينيتيك موجبه سي تري بيان. الوغ هنايا الوغ نكملوا. دونك يعني اننا عندنا ان قلنا ان لا فورس كونسيرفاتيف يعني لي فورس اللي مطبقه على هذا كونسيرفاتيف. يعني نكتبها هنايا عندنا ان ام لو ديك ام سومي يعني كيطبقوا عليها لو فورس كونسيرفاتيف soumis à de forces conservatives. الوغ هادشي شوف معايا. دونك خاصك تشوف الحصه الفايته مزيان. كونسيرفاتيف الا ما فهمتيش هاد لو بوين اللي غادي نشرحها. بما ان ام كيطبقوا عليها لي فورس كونسيرفاتيف فان الانرجي ميكانيك مالها كونستانت ثابته. فان الانرجي دونك هذه كيامبليكي لنا ان الانرجي ميكانيك ما هي الا كونستانت ثابته. بما ان الانرجي ميكانيك ثابته يعني ان هذا كونستانت، يعني ان الانرجي ميكانيك اللي كتساوي لنا واحد على جوج في كا في اكس او كاري بلس واحد على جوج ام في اكس بريم او كاري اي كونستانت ثابت. مزيان. انا الا اشتقيت هذا يعطينا صفر، يعني الاشتراك ديال الانرجي ميكانيك اشنو غادي يساوي لنا؟ صفر. مزيان. هو الاشتقاق ديال هادشي كامل واحد على جوج كا في اكس او كاري زائد واحد على جوج ام في اكس بريم او كاري كيساوي لنا زيرو. مزيان. دونك انا غادي نشتق هادي. شكون اللي عندنا فاريابل في هاد الحاله الاولى؟ هو اكس. الا اشتقيت اكس او كاري ركز معايا اشنو تعطينا اكس او كاري؟ راه بحال هو جوج في اكس راه بدالة الزمن ماشي دي دو اكس. دابا هنايا شحال من واحد كيغلط في هاد لو بوين هادي. شو معايا ركز معايا. راه الا كان عطاك هكا لا ديريفيف دي دو اكس بالنسبه لاكس هنا ساهله غدير جوج اكس صافي ساهله صافي، لان اكس هو الفاريبل كاينه بداله الزمن دي دو تي. يعني راه هاد اكس هادي راه متغيره بداله الزمن، يعني بحال قلتي اف دو هاد اكس راه بحال قلتي فونكسيون او كاري، حيت كنقولوا فونكسيون او كاري هي جوج ياك في اف في اف اف بريم في اف جوج موان زان، يعني جوج موان زان هي واحد. هنا طبقت العلاقه ديال اف اس ان، الاشتقاق ديال اف اس ان هي ان في اف بريم في اف ان موان زان. عندنا هنا روبلاسيناها بجوج، جوج ناقص واحد عطاتنا واحد، دونك هي هادي. دونك هنا دونك الا جينا نشتقو اكس او كاري ما هي الا جوج
في الاشتقاق ديال اكس في اكس جوج ناقص واحد هي واحد يعني اكس. دونك هذه هي الاشتقاق ديال اكس او كاري. سي تري بيان. بينما الاشتقاق ديال اكس بريم او كاري ما هي الا جوج لا ميم شوز. في الاشتقاق ديال هذا هو اكس دو بريم في اكس بريم. ساهله. دونك غادي نطبقها هنايا. دونك هادو لا ديريفي ديال هذا يعني واحد على جوج في كا في اكس او كاري. راه درنا الاشتقاق ديالها هو جوج اكس بوان في اكس زائد واحد على جوج ام في اكس بريم او كاري يعني هادي يعني جوج اكس دو بريم اكس بريم. مزيان. اشنو كنلاحظوا جوج تمشي مع جوج وجوج تمشي مع جوج. شنو كيساوي لنا صفر. سي تري بيان. الوغ نكملوا. اشنو بقى لنا؟ بقات لنا ان كا في اكس بريم في اكس بلس ام في اكس دو بريم اكس بريم اش كيساوي لنا صفر. الوغ عندنا اكس بريم نقدروا انها تمشي بحال قلتي قسمتي على اكس بريم هنايا يعني صفر مقسوم على اكس بريم صفر وهنا قسمتي على اكس بريم مشات وهنا اكس بريم مشات يعني شحال بقات لنا؟ بقات لنا كا في اكس زائد اكس هنا في ام كتساوي لنا صفر. سي تري بيان. دونك انا بغيت هادي اكس دو بوين اشنو غندير؟ غادي نقسم كلشي على ام. صفر مقسوم على ام راه صفر بينما هاد كا مقسوم على ام تعطينا كا على ام فاش في اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا صفر. سي تري بيان. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل في هذه الحاله. سي تري بيان. دونك واحد الاكزرسيس بسيط هذا. دابا غادي نشوفوا بالنسبه للكورب لا كورب ديال انرجي بوتونسييل. كنعرفوا ان الانرجي بوتونسييل عطاتنا واحد على جوج كا في اكس او كاري. جينا رسموا لا كورب ديالها لقيناها انها توجور مالها موجبه. سي سامبلومون انرجي بوتونسييل لان اكس او كاري دونك دائما موجبه. سي تري بيان. الوغ هنايا غادي نشوفوا واحد لو بوين مهمين بزاف. حنا شنو كنعرفوا لا بوزيسيون دو ايكيليبر. شكون هي البوزيسيون دو ايكيليبر في اللحظه ديال الايكيليبر يعني في اكس ايكال زيرو؟ حنا كنعرفوا انه اكس ايكال زيرو اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا الايكيليبر. مزيان. الوغ هنايا في ليكزارسيس من الاول قلنا انها في الحاله ديال الايكيليبر كيكون في الحاله ديال التوازن كتكون هاد لو بوين ان في اللحظه اكس ايكال زيرو. مزيان. عاد كنديروا له واحد لا فورس اف عاد كيبدا كيتحرك دونك وكيعطينا انرجي بوتونسييل انرجي سينيتيك اكسيتيرا كما استنتجنا دابا. الوغ نقراو اول ملاحظه. pour une énergie mécanique EM donnez le seul position possible qui sont compatibles avec énergie cinétique positive. يعني اش؟ يعني ان بور واحد الانرجي ميكانيك يعني ان بصفه عامه ان الحركه كتكون ممكنه حيت كتكون عندنا الانرجي سينيتيك بوزيتيف يعني موجبه. مزيان. يعني اش؟ يعني ان لو سول يعني سول بوزيسيون يعني البوزيسيون بوسيبل اللي ممكنه كتوافق مع اش؟ مع الانرجي سينيتيك الا كانت موجبه. مزيان. في هذا الرسم هذا يعني ان الانرجي بوتونسييل كما كنشوفوا انرجي سينيتيك موجبه. دونك انرجي سينيتيك راه هي الا جينا نرسموها راه دايره بحال هكا دايره هكا. الا جينا نرسموها انرجي سينيتيك حتى هي راه موجبه. دونك الا جينا نرسموها راه دايره هكا. دونك انرجي سينيتيك كتساوي 1 على 2 ام في اكس او كاري. اكس ماشي اكس بوين اكس او كاري اكس بوين او كاري اكس بوين او كاري. الوغ هذه اول ملاحظه. فيريفي كو اكس محصوره ما بين اكس ماكس و موان اكس ماكس. دونك عندنا انها هي محصوره ها هي. دونك هذه هي اكس ماكس وهذه هي موان اكس ماكس. يعني هنا لاحظ معايا شكون هي اكس ماكس. يعني انا جبت هذا الغوسور جبدتو الى الحد هذا هو اكس ماكس. شكون هو موان اكس ماكس؟ حيت كتطلقوا راه ماشي كيوقف في اكس لا كيضغط راه عنده واحد لا فورس يعني كيولي مضغوط بحال هكا كيتضغط وكيجي لهنا. وهذه دونك هذه اكزومبل الا كانت زيرو دونك هذه هي موان اكس ماكس صافي. دونك حيت لانه غادي يرجع سي تري بيان. دونك هاد المسافه هذه اللي عندنا هنا راه هي هذه اللي كنرجع داكشي باش جبدناه على صفر داكشي باش كيرجع من بعد صفر على حساب شحال جبدتي على حساب لا فورس اللي عطيت لا نورم ديال لا فورس قداش قويه. كل ما جبدتي بزاف كل ما كانت قويه كل ما غادي يضغط بزاف. سي تري بيان. Alors, nous continuons. Donc,
اكس ايكال اكس ماكس، يعني في اللحظه، انت في اللحظه ديال اكس ماكس الا جينا نرسمو حنا باش نتفاهمو. دونك غنديرو غير بحال هكا، نديرو حنا غير هذا الرسم هذا. حنا انرجي بوتونسييل وي وي هو هذا. دونك الصفر نديرو بحال هكا، نقولو ان هذا هو الحد ديالو، هذا هو اكس ماكس، وهذا موان اكس ماكس، موان اكس ماكس. سي تري بيان. الوغ هاد الحد هذا هو الانرجي ميكانيك. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو غادي يعطينا؟ يعطينا واحد على جوج كا في اكس او كاري. سي تري بيان. في هاد لو بوين، يعني في اللحظه ديال اكس ماكس، مزيان كتعطينا انرجي بوتونسييل. مزيان. الوغ ركز معايا، يعني في اللحظه ديال اكس كتساوي لنا بلوس ولا موان اكس ماكس، اشنو كتكون عندنا؟ كيكون عندنا الانرجي بوتونسييل في اللحظه اكس ماكس موان ولا بلوس، اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الانرجي ميكانيك. علاش كيساوي لنا الانرجي ميكانيك؟ لان الانرجي سينيتيك في هذه الحاله كتساوي صفر. مزيان. الوغ ركز معايا، انا جبدتو لو ماكسيموم هنا، شنو كيوقع له؟ يعني كيغير السرعه ديالو، يعني خاصو يرجع باش يغير السرعه ديالو، باش يتغير السرعه لا فيتاس ديالو خاصو تكون لا فيتاس ايكال زيرو. يعني لا فيتاس في هذه الحاله كتساوي لنا زيرو. مزيان. يعني هنايا في اكس ماكس كتكون لا فيتاس كتساوي زيرو. سي تري بيان. الا جينا لهاد لو بوين هنايا غنلقاو ان لا فيتاس صفر، ولا جينا هنا نلقاو لا فيتاس مالها زيرو. تغير، حيت كتبغي تغير لا فيتاس كتكون بعدا كترجع للصفر عاد تغير، دونك كتكون لي زيرو. لا فيتاس ايكال زيرو، يعني بحال قلتي انها كتوقف. يعني انت اكزومبل بحال هذا، بحال شي حاجه كتمشي وتجي، بحال هاد الغوسور كيمشي ويجي، حيت يمشي ويبغي يجي، اش كيوقع لديك السرعه؟ كتوقف واحد اللحظه، يعني كتكون في ايكال زيرو، يعني في لو ماكسيموم كتكون في ايكال زيرو عاد كيرجع. سي تري بيان. صافي. دونك يعني ان في اللحظه اكس كتساوي لنا بلوس ولا موان اكس ماكس، فان لو انرجي بوتونسييل شنو كتكون كتساوي لنا الانرجي سينيتيك. سي تري بيان. دونك هذه ما قيدناهاش هنايا، نكيدوها هنايا. يعني في اللحظه انرجي بوتونسييل في اللحظه بلوس ولا موان اكس ماكس، فانها كتساوي لنا الانرجي ميكانيك. راه هادشي اللي كنكتب راه مهم، لانك نتايا راه عاديت هادشي تخدمو في ليكزام. غادي يقولك جبد لي اكس ماكس، باش تجبدها له دير له هاد العلاقه. صافي. ان الانرجي بوتونسييل كتساوي وتجبد له اكس ماكس. مزيان. لان هادشي كامل اللي كندير انا دابا راه مهم، راه كيتخدم في لي زيكزيرسيس، وغادي نشوفو حنايا في لي زيكزيرسيس. سي تري بيان. بالنسبه للناس اللي مشاكل معاهم هذا الشيء كامل غادي نشوفوه في لي زيكزيرسيس، وغادي نحاولوا نشرحوه مزيان باش تضبط المسائل ديالك. ثاني حاجه، ان في اللحظه اكس كتساوي بلس ولا موان اكس ماكس، فان الانرجي بوتونسييل نون نول، يعني انها كتساوي لنا هذه القيمه. دونك هنايا نديمونطريو عليها. تبع معايا، عندنا ان لا فورس اف ما هي الا لا نورم ديالها في او اكس. متفق معايا؟ سي تري بيان. الوغ فان لو طرافاي ديال هاد لا فورس هادي ما هي الا اف في دي دو ال. شكون هي دي دو ال؟ قلنا هي دي دو اكس. وشكون هي دي دو اكس؟ هي دي دو اكس في او اكس. دونك باش تفهموا مزيان، سي تري بيان. انا اشنو كتساوي لنا هادي؟ بان عندنا لا فورس هادي كونسيرفاتيف، يعني كتساوي لنا موان لو انرجي بوتونسييل. سي تري بيان. انا علاش بغيت نوصل ان الاشتقاق ديال هذا، دونك الا جبنا دي دو اكس لهنا اشنو غتعطينا؟ غتعطينا اف لا فورس اف او اكس كتساوي لنا موان دي دو انرجي بوتونسييل على دي دو اكس. اشنو درت هاد دي دو اكس جبتها لهنا. سي تري بيان. اشنو غادي ندير؟ غادي نضرب هادي في او اكس وهادي في او اكس، يعني اشنو غتعطينا اف نضربها هادي في او اكس، وهاد الطرف هذا باش نضربو في او اكس، في او اكس. سي تري بيان. حنا او اكس في او اكس كتساوي لنا واحد، يعني اف لا فورس اف ما هي الا موان دي دو او بي على دي دو اكس في او اكس. سي تري بيان. هاد لا فورس اف شكون هي؟ راه هي اف او اكس، راه هي اف في او اكس. اشنو كتساوي لنا؟ موان دي دو او بي على دي دو اكس في او اكس. سي تري بيان. دونك هادي هاهي. مزيان.
وهذه ما كتنعدمش في اللحظه ديال اكس كتساوي لنا اكس ماكس. الانرجي بوتونسييل ما كتساوي لنا زيرو. فوقاش الانرجي بوتونسييل كتساوي زيرو؟ في الحاله ديال الايكيليبر، في الحاله ديال هنا في الرسم عندنا في الحاله في زيرو، يعني كما كنشوفوا في الحاله زيرو، يعني في هاد كما كنشوفوا هذا الرسم شنو هذا المنحنى، هذا اللي رسمنا هو اشنو هذا لتحت شنو كنسميو اكستريمو، اشنو كان مينيموم لوكال الا بقيتو عاقلين عليهم في الماط. واش نشوفوه في جينيراليتي نعاودو نراجعو لو مينيموم لو ماكسيموم لوكال اكسيتيرا لو اكستريمو. دونك هادشي راه شفتو في الاناليز بالنسبه للفونكسيون، وهادشي اللي غادي نحاولو نعاودو ندرسوه في هاد لو بوين هادي. صافي مزيان. دابا دونك هنا لا ميم شوز ها هي، يعني لو بوزيسيون دو ايكيليبر اكس شنو كنلاحظوا في اللحظه اكس ايكال زيرو، يعني هذه هي الوغ هذه هي لو بوزيسيون دو ايكيليبر هي اكس زيرو. اشنو عندنا لو مينيموم دو انرجي بوتونسييل، يعني لو مينيموم دو انرجي بوتونسييل هي هذه، يعني هي في اللحظه فاش كيكون عندنا لي زيكيليبر. فوقاش كيكون عندنا ايكيليبر في لي مينيموم دو انرجي بوتونسييل. ركز معايا مزيان. دونك هادشي حنا خدمناه في هاد اللوكا هذا ديال هاد الغوص بالنسبه للنابض. دابا نهضروا اون جينيرال، وهذا دابا فتح معايا دماغ لان اون جينيرال هو اللي بغينا نشرحو مزيان. حنا فهمنا بزاف د لو بوين في هاد الاول، فهمنا انه في اللحظه ديال في البوزيسيون ايكيليبر كيكون المنحنى هكا. دونك هاد الاكستريمون لو مينيموم لا ماكسيموم كيكون دائما هو في الحاله ديال البوزيسيون ايكيليبر، يعني نقدر نجبدو بوزيسيون ايكيليبر باستخدام هاد لا ريلاسيون. دونك وان الانرجي سينيتيك انها ديما بوزيتيف فاش انها تكون الحركه ممكنه اكسيتيرا. مزيان. الوغ دابا غادي نشوفو اون جينيرال. En général, alors on prend les données là. Considérer un point matériel M de masse M se déplacer sur l'axe OX, sur l'action de un résultant de force F conservative. مزيان. عطانا الريبريزونطاسيون غرافيك ديال الانرجي بوتونسييل. ها هي هذا هو ريبريزونطاسيون غرافيك بالنسبه للانرجي بوتونسييل. مزيان. الوغ عطانا واحد دو بوزيسيون. لا بوزيسيون الاولى حنا استنتجنا. دونك الا قلت لك انا عطيني فوقاش كتكون لا بوزيسيون دو ايكيليبر من الراس ما تكون لي سهله. ها هي في هذه الحاله هذه فاش كيكون عندنا لو مينيموم لوكال، وهذه الحاله هذه فاش يكون عندنا لو ماكسيموم لوكال، يعني في هذا لو بوين كيوقع عملو ليكيليبر. مزيان. لان علاش؟ لان كنشوفوا كرواسون ديكرواسون، يعني بحال قلتي انها هاد لو بوين صفر نقولوا الا مشات هكا كرواسون والا مشات هكا ديكرواسون، يعني الحاله فاش كيتغير الاتجاه تما فاش كيكون عندنا ليكيليبر. صافي بهذا المفهوم. مزيان باش نفهموا كيفاش نجبدوا لو بوزيسيون دو ايكيليبر. ولا نحاول انني ندير معكم واحد المراجعه بسيطه داكشي درنا في الماط. يلا شوف معايا حل معايا دماغ. الوغ دابا ندير واحد المراجعه في الاناليز. عندنا اف واحد لا فونكسيون اف اي ديريفابل مزيان ديريفابل اون واحد لو بوين ا نسميوها ا ولا نسميوها اكس نسميوها مزيان ديريفابل اون بوين ا. مزيان. وشنو لقينا؟ اي اف بريم دو ا ساوى لنا زيرو. مزيان. اشنو كنا كنقولوا ان هاد ا هاد ا اللي حيت عوضنا باف بريم عوضناها بهاد لو بوين ا، فان هاد لو بوين كتسمى لو بوين كريتيك. كتسمى هاد ا هي لو بوين. في هاد الحاله عندنا اكس 1 و اكس 2 هادو هما دو بوين كريتيك. عندنا جوج حلول، يعني عندنا اكس هاد ا هادي كتسمى بوين. هادشي مراجعه ديال لاناليز كريتيك. هادو هما لو بوين كريتيك. مزيان. الوغ هاد لو بوين كريتيك راه كيكونوا بحال هكا في الرسم، يعني كيكون الفونكسيون ديالنا بحال هكا، هادي في اللحظه يعني هنايا، وعندنا او هكا او كتكون نازله بحال هكا. دونك بحال هكا في هاد اللحظه غادي نسميو هادي هي اكس 1 وهادي هي اكس 2. سي تري بيان. يعني كيكون عندنا واحد الاكستريمون هنا، هادي هي لو سي تري بيان. الوغ هاد اكس 1 و اكس 2 راه الا جينا في هاد لا فونكسيون فإن لنا اف بريم ديال اكس 2 راه تعطينا صفر، اي اف بريم ديال اكس 1 راه تعطينا صفر. علاش؟ لان اكس 1 و اكس 2 مالهم اكستريمون
انهم بوين كريتيك، لانهم بوين كريتيك. مزيان. عندنا جوج انواع ديال لو بوين كريتيك، كاين لو مينيموم ولو ماكسيموم. كنا كنقولوا ان اف قبل بعدا كنقولوا ان اف اي اكستريمون. دونك الا تحققوا هاد جوج، دونك نمحيو هادي، الا تحققوا هاد جوج حوايج ان اف ديريفي اون ا وعندنا ان اف بريم دو ا كتساوي زيرو، كنا كنقولوا ان اف مالها اف اي ان اكستريمون لوكال اون لو بوين ا، يعني ان اكستريمون لوكال في بوين ا. وكان عندنا جوج انواع ديال الاكستريمون، كان عندنا اف الاول اف فوقاش كنقولوا على اف ادمي ان ماكسيموم لوكال سي اشنو عندنا اف دو اكس مالها اصغر من اف دو ا. كنا كنقولوا الى لقينا اف دو ا اكبر من اف دو كنا كنقولوا اف ادمي ان ماكسيموم لوكال. مزيان. وكنا كنقولوا ان اف النوع الثاني ان اف ادمي ان مينيموم لوكال فإن اف دو اكس كتكون اكبر او يساوي من اف دو ا. سي تري بيان. كنا كنقولوا ماكسيموم لوكال مينيموم لوكال. دونك هنا في هذه الحاله ماكسيموم لوكال هي هذه الحاله، وهنا مينيموم لوكال في هذه الحاله. اشنو العلاقه ما بين هادشي اللي كنقولوا مع لو؟ حنا عارفين ان في الاستنتاج الاول ان لو بوزيسيون دو ايكيليبر كتكون في هذه الحاله، هما اللي كيكونوا في هذا الريوس هادو صافي. مزيان. وحنا في المات كنعرفوا ان هذا الريوس كنحددوهم باش هما لو بوين كريتيك. مزيان. يعني الا كان هكا مقعر كنا كنقولوا مقعر محدب اكسيتيرا في الباك. دونك الا كان هاد لو بوين هادي الفوق يعني كنسميو اش اللي كان الا كان لي طونجونط اللي كاينين فوق الراس، هادو هما طونجونط كاملين كاينين فوق الراس، فان هاد لو بوين هادي اكس 2 كنقولوها ماكسيمال، وهادي اللي تحت كنسميوها مينيمال. سي تري بيان. الوغ داكشي علاش خدمنا المات هنايا، راه نفس لا تكنيك، غير هنا واحد الحاجه. عندنا لا فونكسيون اف. شكون هي لا فونكسيون اف هنا؟ هي الانرجي بوتونسييل. شكون هي؟ ها هي، لان الفونكسيون نفس هي الانرجي بوتونسييل. سي تري بيان. الوغ هنايا اون ا ديفيني، نكتبوها هنايا، اون ا ديفيني بار معرفه بار اف. لا فونكسيون اف كتساوي ناقص دي دو انرجي بوتونسييل على دي دو اكس. مزيان. اف وهي لي فورس كونسيرفاتيف. كيفاش استنتجنا هادي؟ راه لا ميم شوز، نفس لا تكنيك. نجي نعاودوها. دونك راه استنتجنا مره من نعاودوها، ما كاينش مشكل. قلنا ان لا فورس اف هي اف في او اكس، متفق معايا. بينما لو طرافاي ديال لا فورس اف ما هي الا الاف دي دو اكس او اكس. سي تري بيان. شنو كتساوي لنا هادي؟ موان لو انرجي بوتونسييل. هاد دو اكس نجيبها لهنايا، يعني ان اف في او اكس كتساوي لنا موان دو انرجي بوتونسييل في دي دو اكس. مزيان. شكون هي اف؟ راه هي اف في او اكس اشنو كتساوي لنا موان لو انرجي بوتونسييل على دي دو اكس. هادي في هادي تعطينا واحد، دونك كتبقى لنا اف كتساوي لنا موان لو انرجي بوتونسييل ديال دي دو اكس. دونك هادي باش خدمنا. مزيان. سي بيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ هنايا راه الانرجي بوتونسييل هي اللي كتحدد لنا يعني اش، يعني ان الاشتقاق ديال الانرجي بوتونسييل دي دو تي هو اللي كيرسم لنا عند الراسو. مزيان. الا كان الاشتقاق ديال هذا بوزيتيف اشنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا كرواسونت، يعني هذا كيكون كرواسونت تزايدي. مزيان. ها هي اف. الا اشتقينا اف لا فونكسيون اف ولقيناها موجبه اش كنا كنقولوا كرواسونت، يعني من هنا لهنايا غادي تكون الانرجي بوتونسييل مالها موجبه. يعني الا اشتقينا من هاد البارتي هادي عاوتاني الا زدنا من هاد البارتي راه مالها دي كرواسونت، يعني غادي نلقاو ان الانرجي بوتونسييل في هاد البارتي هادي مالها سالبه، يعني دي كرواسونت. مزيان. يعني من هنا لهنا راه هادي كرواسونت، من هنا لهنا راه كرواسونت، ولكن ما بينهم بجوج
انرجي بوتونسيال كتساوي صفر. وهنا فين كيكونوا ستابل يعني اش يعني ان الانرجي بوتونسيال الا اشتقيناها وعطاتنا زيرو، هنايا كنقدروا نجبدوا اكس 1 و اكس 2 بالنسبه لهاد ليكزامبل. دونك هادو هما لو بوزيسيون دو ايكيليبر. هي هذه بوزيسيون دو ايكيليبر يعني اش هذه وك البروف جبت لي البوزيسيون دو ايكيليبر، كتشد له الانرجي بوتونسيال كتشتقها له بارابور على اكس وكتجبد له اكس 1 و اكس 2 كتساوي صفر، كتجبد له اشنو لو بوزيسيون دو ايكيليبر. وهذا لو بوين اللي بغيت انك تفهمها مزيان. بالنسبه لهادشي راه العكس. بالنسبه لافوق بالنسبه لاف الا جينا لا فورس اف راه موان، يعني اف كتكون يعني اف عندنا اف دو اكس. الا قلنا ان اف دو اكس كتكون موجبه، الا كانت كرواسونت كتكون موجبه عفوا اف هذه اف كنهضروا على اف او اكس يعني لا فونكسيون ديال اكس، يعني راه كتكون العكس ديال هاد الانفيرس لان عندنا موان هنايا. سي تري بيان يعني ان هاد اف كتكون كرواسونت في الحاله فاش كتكون سالبه، راه العكس ديال الانفيرس لان عندنا مو كتكون ديك كرواسون في الحاله باش كتكون موجبه اكسيتيرا. مزيان. الوغ دابا غادي نشوفوا هاد لو بوين ديال اش ايتا ديفيوزيون و ايتا لي. ديفيوزيون يعني ان الحركه ممكنه يعني معرفه، لي مرتبطه يعني ان الحركه ما ممكناش في هاد الحاله، غير ممكنه. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ فوقاش كنقولوا ان الحركه ممكنه؟ الا كانت الانرجي سينيتيك موجبه. حنا عندنا اش عندنا ان الانرجي ميكانيك اشنو كتساوي لنا الانرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسيال. من هنا نقدروا نجبدوا الانرجي سينيتيك ما هي الا الانرجي ميكانيك موان الانرجي بوتونسيال. الوغ فوقاش كتكون هذه موجبه انرجي سينيتيك موجبه الا كانت ديفيوزي يعني ان الحركه ممكنه. يعني اش اللي جبنا هذه لهنا دونك يعني ان الانرجي ميكانيك اكبر من الانرجي بوتونسيال. في هذه الحاله كنقولوا ان ايتا ديفيوزي عكس بالنسبه للايتا لي. دونك الا كانت سالبه الانرجي سينيتيك يعني لا حركه غير ممكنه فانها كتكون لي. دونك هاد لو بوين هادو خاصكم تفهموهم لانه كتسطو لا كيسيون دو كور اكسيتيرا. مزيان. الوغ دابا انا كنعرفوا لو بوزيسيون دو ايكيليبر. عندنا لو بوزيسيون دو ايكيليبر فيها جوج انواع. كاين لو بوزيسيون دو ايكيليبر ستابل و لو بوزيسيون دو ايكيليبر انستابل. شكون هما الانواع؟ هما هادوك اللي جينا نرسموهم يعني حيت كتكون ماكسيموم ولا مينيموم. يعني هاد النوع الاول ها النوع الثاني. مزيان. حيت كنقولوا ماكسيموم يعني انه حيت كتقول ماكسيموم يعني انها انستابل. حيت كيكون ماكسيموم يعني في هاد لو بوين هادي ماكسيموم راه كيكون انستابل. اما حيت كيكون في هاد مينيموم كيكون مستقر. اما حيت كيكون في الفوق ماكسيموم كيكون غير مستقر وهنا مستقر. يعني هنا حيت تسمع ماكسيموم هادي بالنسبه للفونكسيون. اما بالنسبه للميكانيك بلاصه هاد ماكسيموم باش نروبلاسيوها بانستابل، و هاد ستابل غادي نروبلاسيوها بمينيموم. كيفاش غادي نلقاوها هنايا؟ سهله. غادي نحسبوا الاشتقاق الثاني ديال الانرجي بوتونسيال. دونك انايا جبت لي بوزيسيون اللي عندي اكزومبل نحيو هادشي. جبت انا لو بوزيسيون اللي عندي جبت اكس 1 و اكس 2 هادو هما لو بوزيسيون دو ايكيليبر. اكس 1 و اكس 2 هما في الرسم هنايا اكس 1 و اكس 2. اشنو كندير؟ كنشد الاشتقاق الثاني ديال الانرجي بوتونسيال على دي دو اكس او كاري. ولكن في هذه الحاله هاد الاكس اللي غادي تكون عندي هنا غادي نروبلاسيها باكس 1. غنروبلاسيها باكس 1. اشنو غادي نلقى؟ بما انها مينيموم يعني اشنو يعني ستابل. فوقاش كتكون ستابل؟ الا كانت هذه موجبه. مزيان. دونك انا ما كنكونش عارف في الاول واش ستابل ولا انستابل، ولكن كنحسب الاشتقاق الثاني الانرجي بوتونسيال وكنعوض اكس باكس 1 وكنشوف الا كانت موجبه راه كنقول لها انها ستابل. لقيت العكس لقيتها سالبه اشنو غادي نقول انستابل. وفوقاش غنلقاوها سالبه في هذا ليكزومبل هذا اللي حطيتهم في اللحظه ديال اكس كتساوي لنا اكس 2. هنا كنقولوا ليها انها انستابل. نتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. الوغ ساهل بزاف الكور بسيط. اغلبيه في لي زيكزام اشنو كيقولك؟ يقدر يقولك جبد لي اكس ماكس باينه
باش نجبدو اكس ماكس سهله، ان الانرجي بوتونسييل في اكس ماكس كتساوي انرجي ميكانيك. هذه استنتجنا. ثاني حاجه يقدر يقولك استنتج ليا، كيقولك عطيني لو بوزيسيون دو ايكيليبر. اشنو كتحسب له الانرجي بوتونسييل، كتحسب لها اشتقاق بارابور على اكس وكتساوي صفر، وكتحاول تجبد اكس، كتولي عندك متطابقه من الدرجه الاولى من الدرجه الثانيه اكسيتيرا، وكتجبد لي الحلول اللي كاينين هما اكس 2 اكس هادو هما لو بوزيسيون دو ايكيليبر. كيقولك واش ستابل ولا انستابل، كتحسب الاشتقاق الثاني وكتعوض اكس باكس 1. الا كانت موجبه كتقول ستابل، الا كانت سالبه كتقول انستابل. سي تري بيان. الا مشيتي لقيتي ان الانرجي ميكانيك كبر من الانرجي بوتونسيال، هادو يقدر يعطيهم في كيستيون دو كور، كيقول عطينا الايطا فيوزي ايطا اللي هي كتقول له في الحاله ديال اكس ماكس انرجي ميكانيك كبر من انرجي بوتونسيال، في الحاله ديال انرجي بوتونسيال كبر من انرجي ميكانيك اكسيتيرا. دونك هادشي هو المهم. اما هادشي اللي درنا في الاول، هادشي غير في واحد لوكا اخرى، غير في هاد لوكا هذا، في هاد لا فورس هادي، غير باش نفهموا هاد البارتي هادي اون جينيرال، يعني في حاله عامه. يعني كما كانت لا فورس، المهم انها تكون كونسيرفاتيف. مزيان، يعني لي فورس يطبقوا على لو بوين ام تكون كونسيرفاتيف. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الكور ديال لا ميكانيك دو بوان ماتيريال على القناه ديالنا في يوتيوب اكزومارا.